سالو مي زاليف. عدنا دونك خليت لكم واحد بزاف ديال الوقت ترتاحوا فيه. ونيت في الصيف ما كتجيش القرايه، واخا هذاك هو الوقت اللي خصكم تقراو فيه، حيت ملي كتجي القرايه يلا كتبقاو مقاتلين مع البروغرام ديالكم. دونك دابا اولا نشوفوا شي حاجه عندها علاقه يعني بالايامات الاولى، ابار الدروس اللي حنا متبعين الدروس ديالنا، ولكن ابار في الدخول المدرسي اكيد اي استاذ والتلاميذ كيديروا داك التعارف الاول، الحصه الاولى الحصه الثانيه، كتبقى بعد المره حتى السيمانه كامله وهما حيت التلاميذ ما كيجيوش كلهم في دقه، يعني ما كيجوش كاملين. دونك كيكون التعارف، الاستاذ خصو يعرف ضروري التلاميذ، كيهضر معاهم كيشوف الرياكسيون ديالهم كيفاش كيجاوبوا. دونك انا درت لكم واحد لا فيديو مهم بزاف كيف ما كتشوفوا هنايا، مهم اللي كيبغي يفهم بعدا اولا كيفاش تفهم الاستاذ. انا كنهضر على الكونفرساسيون نهار الاولى، بعد ندير لكم فيديو فيه جميع الاسئله اللي كتطرح في القسم، اللي الاستاذ ديما كيطرحها، عندها علاقه بالتاريخ، عندها علاقه بالكتاب، بالسؤال، باسئله النص اللي هي ديما متداوله وكتعاود. دونك انا ديجا دايره فيديو وغنعاودها معكم، ولكن دابا في هذا لا فيديو هذا غادي تتعلم كيفاش تجاوب على الاستاذ. يعني الاستاذ النهار الاول كيسولك التعارف، كيقول لك قدم راسك، دونك خصك تعرف بدايه داك الاولى اللي كتبقاو مخلوعين منها وما قادرش تقول شنو سميتك، فين ساكن، شنو اللي كيعجبك، شنو اللي ما كيعجبكش. كيعطي واحد يعني في الاول ضروري خص يكون تعارف، كيعطيكم واحد مجموعه الاسئله. دونك هذوك الاسئله انا كاملين طرحتهم دابا وحتى الاجوبه ديالهم، يعني باش كتاخذوا فكره. دونك هادو خصكم تحفظوهم مزيان، منها كتستافد الكلمات، كتعلم لو ديالوغ. Bonjour mes élèves, comment allez-vous aujourd'hui? Bonjour mes élèves, comment allez-vous aujourd'hui? يعني أول حاجة كيدخل الأستاذ القسم وكيدخلوا التلاميذ بونجور، كيف الحال، يعني كيسول على لا سونتي. et après les élèves كيجاوبوا يعني ensemble ça va bien, merci madame, ça va bien, merci madame. Je suis votre maîtresse de français pour cette année et je m'appelle Amina. جو سوي، يعني الاستاذ كيقدم لهم راسو. من اول حاجه كيدير الاستاذ كيقدم لهم راسو، كيقدم يعني الماتيير، يعني الماده اللي غادي يقري، شنو الاسم ديالو اتسيتيرا. enchanté madame. دونك هنا لي زيليف اونسومبل متشرفين enchanté madame. alors maintenant c'est votre tour de vous présenter. Qui se lance? Alors maintenant, c'est votre tour de vous présenter. Qui se lance? يعني alors maintenant d'abord c'est votre tour، يعني الدور ديالكم de vous présenter، تقدموا راسكم. Qui se lance؟ يعني شكون اللي يبدا لونسي، يعني يبدا الاول. Je m'appelle Ashraf, j'ai 14 ans. Je m'appelle Ashraf, j'ai 14 ans. اول حاجه كتقول السميه ديالك والسن ديالك. عزيزي الاستاذ يسولك سؤال اخر، يعني هنا بعد المره في القسم كيكون هذا السؤال هذا يعني بحال ورقه، كيعطيو واحد الورقه كيعطيو فيها لي زانفورماسيون معلومات وانت كتعمرهم. ولا كيبغي الاستاذ يدير كونفرساسيون مع التلاميذ ديالو، يعني كيعطي هاد لي كيسيون. هاد لي كيسيون الا كانوا على ورقه راه يعني كل تلميذ كيجاوب عليهم كاملين. انا فرقتهم، كل تلميذ عطيته واحد شويه لي كيسيون وكل واحد يقدر يطرحوا فيه. يعني هنايا ما كتدخلش بعدا النهار الاول مدهشر، كتلقى راسك انت عارف تجاوب. الاستاذ كيزيد يسول سؤال اخر. سوبر، quelle est la date de votre anniversaire اشرف؟ يعني شنو هو التاريخ ديال لانيفرسير ديالك؟ كيزيد ان الاستاذ كيحاول انه يهضر التلاميذ ديالو. mon anniversaire est le 10 janvier. mon anniversaire est le 10 janvier. c'est bien. quelqu'un d'autre? c'est bien. quelqu'un d'autre يعني شي واحد اخر. انا اشرف بدا هو الاول، الاستاذ كيقول يلا شي واحد اخر يعطينا يهضر. moi mon nom est Karima. دونك هنا بنت تلميذه اعتذر اون élève. moi mon nom est Karima. نقدر نقول جو مابيل، نقدر نقول مون نون، نبدا باللي بغيت. جي 14 ans j'habite à، يعني كتعطي فين ساكنه، كل واحد كيعطي فين ساكن. avec mes parents, ma sœur et mes grands-parents. parfait. Où allez-vous en vacances? parfait. Où allez-vous en vacances؟ يعني فين كتمشي في العطلة ديالك. j'aime passer des vacances au bord de la mer. يعني كيعجبني ندوز العطلة ديالي au bord de la mer، يعني في البحر، جانب البحر، الشاطئ. دونك كيلكا يعني واحد اخر عاوتاني دابا كيهضر، كل واحد يعني شاكان كل واحد باللو تور ديالو. moi je m'appelle Kamal.
j'ai 14 ans. J'habite au quartier كيعطي الحي ديالو فين ساكن. j'ai un frère. كل واحد كيعرف براسو بالطريقه اللي كيبغي بلا ما يحتاج يسولك استاذ. j'ai un frère عندي اخ et une sœur et je viens de m'inscrire dans cette école. je viens يعني يلاه تسجلت m'inscrire يلاه تسجلت في هاد ليكول هادي. دونك استاذ عاود يسولو سؤال اخر. dans quelle école tu étais l'année dernière. dans quelle école tu étais l'année dernière يعني لا سولك استاذ في اين مدرسه كنتي نتا السنه الماضيه. j'étais كنت j'étais le verbe être à l'imparfait كنت j'étais à l'école كتعطي سميتها mais ولكن j'aime ma nouvelle école ولكن j'aime يعني كنبغي دابا ليكول الجديده ديالي. تلميذ اخر هذا كيكون فيه الصواب بزاف. bonjour maîtresse moi c'est Malek. moi aussi je viens d'une autre école. الاخر قال لها je viens de m'inscrire يلا venir يعني يلا سجلت. هذه قالت لها je viens d'une autre école جيت انا من ايكول اخرى يعني حتى هي انتقلت. je suis heureuse de retrouver mes camarades ici يعني ici في هاد la nouvelle école. bonjour maîtresse moi c'est Malek. moi aussi je viens d'une autre école. je suis heureuse de retrouver mes camarades ici. هنا الاستاذ يعني كيزيد يسول كل واحد كيزيد يهضروا وكيزيد يسول اكثر لي كيسيون. قلنا هاد لي كيسيون ممكن يكونوا كلهم مكتوبين في ورقه وجميع كيجاوبوا على نفس الاسئله. انا درت يعني باش ما يكونش يعني الملل درت كل تلميذ يعني كل استاذ كيسول كل تلميذ سؤال وانت كتستافد من جميع الاسئله وكتعرفهم كتفهم شنو هو السؤال كيفاش تجاوب يعني تعلم الطريقه كيفاش تجاوب على السؤال يعني كتكون بسيطه غير هي ما كتلقاش الافكار في راسك. دونك هنا دونك كل تلميذ يزيد يسول الاستاذ مالك comment s'appellent tes parents. مالك comment s'appellent tes parents يعني كتزيد تسول سؤال اخر كل تلميذ كتبغي تعرف عليه معلومات كثر يعني هادشي اللقاء والتعارف الاول. mon père s'appelle Ahmed. il est médecin. ma mère s'appelle Fatima. elle est femme au foyer. femme au foyer يعني ربة منزل. elle est femme au foyer. toi là-bas comment tu t'appelles يعني كاين شي وحدين كيكونوا ما كيهضروش بوحدهم الاستاذ كيهضر معايا toi là-bas انت هناك comment tu t'appelles. je m'appelle Rachid. j'ai 13 ans. j'habite à وكيعطي فين ساكن كتقول كل واحد كيكون فين ساكن. j'ai un frère qui a 18 ans كتعطي معلومه اخرى على راسك. عندي خويا يعني كبر مني جي il a 18 ans. comment s'appelle votre meilleur ami كيزيد الاستاذ يسولو شنو سميت meilleur ami يعني الصديق ديالك احسن صديق عندك صاحبك بزاف. mon meilleur ami s'appelle Youssef. il est mon ami d'enfance يعني هو الصديق ديالي ديال الطفوله. il est mon ami الصديق ديالي d'enfance ديال الطفوله. à quelle heure vous vous levez pendant les vacances يعني الاستاذ كيزيد يسول التلميذ à quelle heure vous vous levez يعني شنو هي الساعه يعني à quelle heure الساعه متى vous vous levez يعني كتستيقظ pendant les vacances في وقت العطله. دونك دابا يلا الدخول المدرسي كيسول على العطله اللي ماهيش كيفيق. je me levais à 9h tous les matins يعني كيفيق مع 9 الصباح كل صباح. je me brosse les dents يعني كنحك سناني. je fais du sport كندير رياضه et je prends mon petit déjeuner à 10h30 يعني كيفطر مع 10:30. excellent. quel sport faites-vous يعني شنو هي الرياضه كيزيد الاستاذ يتعمق معاه شنو هي الرياضه اللي كدير. quel sport faites-vous. je vais à une forêt voisine كنمشي غير واحد الغابه يعني مجاوره et je fais des exercices physiques يعني حركات فيزيك ديال السبور. je fais des exercices physiques الجسم. moi وحده اخرى دابا تلميذه اخر اعتذر. moi mon nom est هدى. j'ai 14 ans. j'habite à يعني كتعطي المكان فين ساكن. pendant mon temps libre هادو اللي كيهضروا بزاف وكيبغيو يضربوا بوحدهم. دونك هنايا بلا ما تحتاج الاستاذ يسول كيعطي جميع المعلومات بقات يعني تسمع وجمعات اللي كيبقى حتى الاخر وكيجمع المعلومات كاملين كيحفظ عاد كيهضر
يعني كتبقى مخلوع حتى كتحفظ شنو غتقول. دونك هنا الاستاذ تقدر يسولك، تقدر تهضر بوحدك كتقول شنو كدير في الوقت الفراغ ديالك. هي جاوبت بلا ما يسول الاستاذ بوندون مون طون ليبر، يعني في وقت الفراغ ديالي لو طون ليبر جيم ليغ دي ليفر، كيعجبني نقرا دي ليفر دي زيستوار. جيم بارفوا بعض المرات بارفوا ايدي ما مير دون لا كويزين، كيعجبني نساعد يعني ما مير في لا كويزين. اي جادور وكيعجبني جيم regarder des films، نتفرج في دي فيلم avec ma sœur et mon petit frère pendant mon temps libre. دونك هنا كتعطي وقت الفراغ ديالك شنو هما لي زاكتيفيتي اللي كدير. بس ملي كيسولك الاستاذ كيقول شنو هما كاين سونتي زاكتيفيتي، دونك هذا هو الجواب ديالها لي زاكتيفيتي. ها شنو كيعجبني ندير. formidable je suis contente de vous connaître، انا فرحانه المعرفه ديالكم. et je vous souhaite une bonne année scolaire، يعني كنتمنى لكم سنه جيده، يعني بون جيده اني سكولير مدرسيه. بون دونك انا دابا الاستاذ ملي دار التعارف مع التلاميذ كل واحد هضر، يعني خص شويه يحيدوا داك الخلعه. دابا يدوز لحاجه اخرى في النهار الاول كتكون هذه، ولا كتكون كيخليها يعني الا ما بقاش قد الوقت كتبقى حتى الحصه الثانيه باش كندير لا شارت دو كلاس، يعني ميثاق القسم. دونك هنا بون puisque c'est le premier jour d'école، يعني بما انه النهار الاول ديال المدرسه je vais vous expliquer quelques règles، غادي نشرح لكم يعني بعض لي ريغل قوانين سويفر اللي خصنا نتبعوهم اون كلاس، يعني لي ريغل دو كلاس قوانين القسم. كي الفودغا لي ريسبكتي، يعني اللي الفو خصنا نحترموهم لي ريسبكتي، يعني نحترموا هاد القوانين، تحترموا هاد القوانين بور بينيفيسي، يعني باش تستافدوا دون سوبر اني، دون سوبرب اني، دون سوبرب يعني سنه رائعه، دون سوبرب اني سكولير اي اوسي بور كو لاني، وباش السنه دوز سو باس يعني تمر كوريكتومون، يعني دوز كوريكتومون صحيحه، يعني ما فيهاش المشاكل ما فيهاش الصداع. نديروا قوانين القسم اللي خصنا نحترموهم. داكور مدام. دونك لي زيليف اونسومبل داكور مدام. premièrement يعني القانون الاول لا ريغل الاولى. premièrement اولا il faut arriver à l'heure، il faut arriver خصك تجي في الوقت. marcher en rond et en silence dans le corridor، تمشي بالصف، يعني ملي تجيو الكوريدور يعني داك الكولوار خص تمشيو اون رون بالصف جايين، اي اون سيلونس وبسكات، يعني تحترموا القوانين. دونك هادو كل استاذ وشنو لي ريغلمون اللي كيعطي للتلاميذ ديالو. tu dois venir en classe avec tes affaires، خصك تجي القسم وجايب معاك لي زافير ديالك، يعني الادوات ديالك كاملين باش ما كتنوضش داك الفوضى ديال كل واحد كيبغي حاجه من عند الاخر. دونك يكون لو ريسبي. interdit d'utiliser le téléphone en classe، يعني parmi les règles دونك هنا يعني interdit عدم استعمال الهاتف نقال. interdit d'utiliser le téléphone en classe. je fais mes devoirs، دونك كيف ما قلت لكم هنا ديجا انا دايره واحد لا فيديو فيه لي ريغلمون دو لا كلاس، يعني لي ريغل دو كلاس كاملين، لا شارت دو كلاس ميثاق القسم كامل. je lève la main avant de parler، je parle en français. je suis gentil avec les autres، يعني خصني نكون je suis انا لطيف مع الاخرين، يعني خصني نكون معاهم ظريف. j'écoute quand quelqu'un d'autre parle، يعني je lève la main avant de parler، خصني ناخذ لوتوريزاسيون ملي يكون شي واحد كيهضر خصني نسمع ليه. دونك هنا باش ما نطولش عليكم اكثر في لي ريغل دو كلاس راه ديجا دايره فيديو فيه يعني جميع قوانين القسم لا شارت دو كلاس اللي كتكون في الدخول المدرسي. هادو غير شي حاجات يعني باش كنبين لكم شنو كيقول الاستاذ. يعني في الاول كيكون التعارف كتحيد داك الخلع منك كتجاوب الاستاذ كتفهم بعد السؤال وحتى الجواب كتاخذ عليه فكره. يعني هذا الجواب هذا كيكون هو ساهل ولكن انت ما تيطيحلكش في بالك. دونك دابا اي حاجه احتاجيتوها كيف ما العاده غتخليوها ليا في لي كومونتير، لان اي حاجه ديالكم كتكتبوها كنسكرينيها حتى كنصبغ يعني حاجه بحاجه سكرينيتها وكنخدمها معاكم.